سمعت يقولون ابو جاسم استقال من وظيفته بامانة العاصمة. بالله؟ وش راح يسوي؟ مو ولده بعدهم بالمدارس. اي بس اثنيناتهم راح يتخرجون هالسنة، واحد محامي واللاخ صيدلي. بس هو ليش استقال؟ وش راح يسوي الى ان يتخرجون ولده؟ يقول شغلته كانت دوخة راس، وهسه يريد يفتح دكان بالمحلة ويصير بقال. ابو جاسم استقال من وظيفته. ابو جاسم استقال من وظيفته. استقال. استقال من وظيفته. استقال. استقال من وظيفته. استقال من وظيفته. قدم استقالة. قدم استقالته. قدم استقالة. قدم استقالته. أبو جاسم استقال من وظيفته. أبو جاسم استقال من وظيفته. كان موظف بأمانة العاصمة. أمانة العاصمة. بأمانة العاصمة. أمانة العاصمة. بأمانة العاصمة. موظف بأمانة العاصمة. موظف بأمانة العاصمة. كان موظف بأمانة العاصمة. كان موظف بأمانة العاصمة. راح يتخرج محامي. راح يتخرج محامي. محامي. محامية. محامي. محامية. يتخرج محامي. يشتغل محامي. يتخرج محامي. يشتغل محامي. راح يتخرج محامي. راح يتخرج محامي. راح يتخرج صيدلي. راح يتخرج صيدلي. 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 يشتغل صيدلي. عنده صيدلية. يشتغل صيدلي. عنده صيدلية. راح يتخرج صيدلي. راح يتخرج صيدلي. واللاخ مهندس. واللاخ مهندس. واللاخ. واللخرة. واللخ. واللاخ. واللخرة. واللخ. واللخرة محامية. واللخ محامية، والأخرى محامية، واللخ محامية، واللاخ مهندس، واللاخ مهندس. هذه الشغلة دوخة راس، هذه الشغلة دوخة راس، دوخة، دوخة راس، دوخ راسي، دوخة، دوخة راس، دوخ راسي، لا تدوخ راسنا، لا تدوخ راسنا. هذه الشغلة دوخة راس، هذه الشغلة دوخة راس. وهسه يريد يفتح دكان، وهسه يريد يفتح دكان. دكان، يفتح دكان، دكان، يفتح دكان، يريد يفتح دكان، يريد يفتح دكان. وهسه يريد يفتح دكان، وهسه يريد يفتح دكان. البقال بدكانه، البقال بدكانه، البقال، البقال، البقال بدكانه، البقال بدكانه. راح يفتح دكان بالمحلة، راح يفتح دكان بالمحلة، بالمحلة، بالعقد، بالمحلة، بالعقد، دكان بالمحلة، دكان بالعقد، دكان بالمحلة، دكان بالعقد. راح يفتح دكان بالمحلة، راح يفتح دكان بالمحلة.